بالنسبة لي شخصيا، منذ مجيئي الأردن تنسمع على المباراة الأردن العراق، دائما مباراة عندها خصوصية وعندها طابع خاص. كانوا الناس في الأردن لما تكون حاضر المباراة تاع الدوري تيطالبوني باش نفوز على العراق، وأنا كنت نحكي لهم دائما أن الأهم عندي هو التأهل، رغم أن ما نفوزش على العراق ولكن الأهم هو التأهل. هذا اللي حققناه، يعني تأهلنا بدون ما نفوزوا على العراق. تعادلنا معهم في البصرة، انهزمنا أمامهم وتأهلنا. وبالتالي بالنسبة للمباراة تاع الغد إن شاء الله، مباراة ماشي في نفس السياق، ولكن لعبنا في البصرة أمام جمهور كبير، ضغط كبير، ولكن على رقعة الملعب شفنا تنافسية وشفنا يعني جدية وشفنا يعني احترام بين اللاعبين، وهذا هو المطلوب. يعني احنا في قطر في منافسة عربية، منافسة اللي استقطبت كثير من الجماهير وتتعرف يعني تنظيم من المستوى العالي. اظن انه المباراه غتكون على ارض الملعب، والافضل هو اللي غادي يفوز، الافضل اللي غيعرف يتعامل مع المباراه. ونتمنى نكونوا حنا الافضل واننا نتاهلوا ونساعدوا الجمهور تاعنا، ومع كل احترام للمنتخب العراقي.